يا أحلى يا شيء. يسر يسر. احلى شيء نعمل تصوير شيء. شادي عفاوي، مرحبا بك على حوار التونسي. خويا مرحبا. ça va؟ خويا اهلا. شنو هي الجو؟ أهلا، حوار ça va، لاباس؟ شادي، ظهري فات compétition، mais quand même الترجي لو عمل حاجة باهيه انه وحد تونس، وحد الالوان الكل، وشفنا message باهي بقطع النظر على النتيجه، بقطع النظر على كيفاش خرج الترجي. الترجي بيناتنا عملت prestation حلوة ياسر، جمهور ومحبه ولمان الشمل و drapeau تونس في هنا في امريكا، الاذاعات تلافز الكل تحكي علينا، العالم كل يحكي علينا، جمهور و équipe زاده اعطت ما عندها. الحمد لله نورنا تونس، حتى لو كان يعني اليوم خسرنا contre تشيلسي، volume de jeu اخر، يعني جمعية اخرى في niveau اخر. اما les compétitions هذوما اللي لعبتهم l'Espérance، c'est l'expérience، c'est l'histoire زاد، l'histoire تاع الجمهور هذا باش يقعد في الذاكره، اهم من انك ساعات تربح ثلاثة partie ات ولا زوج partie ات. Exactement. l'histoire اللي تلمت ما بين la partage اللي تلمت ما بين الجمهور اللي جاي من كل بلاصه، من قطر، من كندا، من تونس، من امريكا جنوبها شمالها، امريكا كبيرة ياسر، من LA جاو، يعني هذاك هام جدا. الترجي صنعت الحدث، صنعت التاريخ. الجمهور هذا يعني خذا تاني دور. بالنسبة لي انا ما عندوش مشكلة في les déplacements، اذا مشى لقاره اخرى وعالم اخر ما عندوش مشكله. تنذكر سافر تجد عوضا عمن تفارقه وانصب فان لذيذ العيش في النصب، والترجي يا دولة.